لماذا سمي البحر الميت بهذا الاسم؟ سمي البحر الميت بذلك لعدم مقدرة الكائنات البحرية على العيش فيه، حيث لا يعيش سوى الميكروبات والبكتيريا التي يمكنها تحمل نسبة الملوحة العالية، ولكن وجدوا فيها سمكة وكانت تظهر صوتنا غريبا. وإليكم الصوت. علاوي حبيب قلبي أبو حسين، أنا خادمكم الصغير. أنت عندك نقص بشخصيتك بسبب أهلك يجوز ساقين عليك، أو ولد المنطقة مسوي لك ميز مال تنمر عليك.